سلام سلام، واش راكم؟ خير، راكم bien؟ راكم بخير؟ راكم مهنيين؟ ان شاء الله كامل تكونوا bien وبخير. اليوم une recette نتاع الكبار، surtout الصغار، اللي هما les pancakes، les pancakes مالحين، des pancakes salés ملاح الصباح الا ولادكم يحبوا ياكلوا حاجة مالحه، donc c'est bon. Sinon يدوهم معاهم المسيد ولا pour le goûter ولا ليكم نتوما avec une soupe ولا تجوزوا بهم رائعين. ودوك تشوفوهم d'abord، la vidéo ماشي طويلة وتشوفوهم في دقيقة في دقيقة نديروهم. خدمتهم سهله، طيابهم سهل، وماكلتهم تانيك سهله، دقيقة تاكلوهم tellement qu'ils sont bons. شوفوا la vidéo، ديروا لي اشتراك و j'aime la vidéo، وانا نقول لكم نتلاقاو juste après la vidéo ان شاء الله. يلا بسم الله نبداو. باش نبداو نديرو هنايا حبه ولاد الدجاج، حبه بيض هكذا، نزيدو لها كاس تاع حليب، ديروا لها ملح وفلفل الكحل، نزيدو لها شوية نتاع معدنوس، نرابيو لها شوية تاع فروماج. انايا عندي واحد 50 غرام. Je mélange هكذا le tout ونبدا نزيد ندير la farine حتى نتحصل على قوام شوية ثقيل. دوك تشوفوه مع بعضنا. Donc نبدا ندير بالمغرفه تاع العشاء 3 4 5. واش نزيد لها؟ نزيد لها مغرفه نتاع la levure chimique، مغرفه صغيرة نتاع levure chimique، وهي ندخلو هاد الفارينه حتى تجينا هكذا قوام شوية ثقيل كيما تاع البانكيك. شوفوا هنايا مازالو سايل، donc نزيدو mais ما مازالوش بزاف. Donc 6 7 ونشوفو. لازم ندفق، لازم. De toute façon الا جاتكم ثقيلة زيدوا شوية حليب، والا مازالها خفيفة قعدوا تزيدوا la farine. انا وقيله نزيد شوية، même pas وحده، même pas مغرفه. Donc نزيد، ما عمرتهاش كامل. Très bien très bien، هكذا نحبو شوية ثقيل. Très bien، هذا هو القوام اللي حبيتو، راكم تشوفوا فيه، راكم تشوفوا bien. دوكا نجيبو مقلة ولا la crêpière تاعكم ولا، ونبداو. تاكدوا بلي ما تلصقش، sinon ديروا لها شوية تاع زبدة ولا، ونبداو نجيبو هكذا بالمغرفه ونحطو شوية تاع البانكيك. وشفنا بلي les pancakes تاعنا ما درنا لهمش le gras parce que le fromage déjà il est gras. ونبدا نحط هكذا بهذا الشكل. تعجبني هذه الكلمة، بهذا الشكل. حاب يقول لكم ما ديروهمش بهذا الشكل ما يصلحولكمش، alors que c'est faux. كنديروهم بالغراف يصلحوا لكم، ديروهم rectangle يصلحوا لكم. Ça veut pas dire بهذا الشكل وخلاص. هذاك هو، خصنا نقلبهم. Hop là. هذه الاخرانية اللي درتها، نديرها على بعضها. هاد la couleur عجبتني، نديرهم هكذا je les sépare. ونزيد تانيك نطيبهم de l'autre côté حتى يحمروا et c'est bon. شوفوا شوفوا ال fromage تاعنا، الله الله، miam miam. هيا نشوفوهم، انا je crois نقدر نرفدهم دوكا. هاي très bien. نزيد هادو، زيد نحمرهم شوية من هنايا. Voilà، واو super، c'est bon. هادو طابو، نرفدهم نديرهم في تبسي ونكمل la quantité اللي عندي كامل بنفس الشكل وبنفس الطريقة. ونبداو نحطو كمية et ainsi de suite حتى نكمل كامل la quantité que j'ai. Et on a des pancakes salés magnifiques. شفتوا قلت لكم باللي خدمتهم سهلة وطيابهم سهل، دقيقة درناهم. ان شاء الله يا ربي هاد la recette تكون عجبتكم، والله صدقوني خفاف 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 comme pas possible، و bien sûr بنان فيهم الفروماج الله الله. Donc essayez-les، سيوهم وان شاء الله ولادكم راح يعجبوهم وانتوما راح يعجبوكم. ابعثوا لي plein plein photos، راني نستنى les photos تاعكم، وانا نقول لكم تهلاو في روحتكم ونتلاقاو ان شاء الله يا ربي ديما ديما في ساعة الخير.